بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الناس مكية. سورة الناس مكية. قل أعوذ برب الناس. ملك الناس. إله الناس. من شر الوسواس الخناس. من شر الوسواس الخناس. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. سورة الفلق مكية. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. قلنا كرو من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. سورة الإخلاص مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.